يا خو ليك بلدية حيدرة في اعتصام على السكن، صح ما حبوش يرحلونا. ما فهمتش انا واش راهم يحوسوا هادوما. ال maire ال maire يبعث في الوالي délégué، والي délégué يبعث في ال maire. يا خويا شوف هاوليك بلدية حيدرة ارقى بلدية الجزائر. شوف يا سبحان الله، شوف شوف.